أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون. قال فما خطبكم أيها المرسلون. قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين. قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين. لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين مسومة عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين